Colgate Plax بيقضي على البكتيريا وبريحك منها حتى 12 ساعة، وبيعطيك ثقة بنفس منعش بدوم لمدة طويلة. مع Colgate Plax حافظ على نفس منعش من السحور إلى الفطور. رمضان كريم من Colgate.